8 حتى لو ابث ما تنزل. اذا نزلت 10 فريمات 15 شو المشكلة؟ هاي الا كارت شاشة واحد مالته يقرا 60 طبعا يتاثر. تعجب هلا. شلونكم؟ ما عدلوا Warzone بعدها زربوه. شو يعدلون بها يعني اذا الله سهل؟ لو نزلوا update ضعفوا DMR وال MAC. كل شيء ما ضعفوا كفيلك الله. دماتي. بعد مؤشر. قالوا اليوم. كل ماكو. امس نزل تحديث كل شيء ماكو، ما ضعفوا ال DMR. مظاهرات صارت بالكونغرس. انا جاي باوع له فاتح بعد الحدث ما فتحت. انت مسوي subscribe؟ انا مسوي لك. اي مسوي لك subscribe حبيبي. سولف لي شو جاي يقرا عندك ال frame؟ يقرا 90 95 94. والله زين. عجب تنزل عندي هسه انا 199 بس من افتح live لو اسجل تنزل، والحكي انا خلي التسجيل على ال processor حتى ال live على ال processor. High quality 1440 p دا. تحكم انا مالتي يعني مباشر 72 سوبر، ثانيا عندي Core i9 20 core. لا وين؟ انا هذا ايش قد؟ 12 core مو ال Ryzen 5؟ والله بال Ryzen انا مو قوي، لازم اشيكه بالانترنت. ما اتذكر انا. زين هسه وين ننزل؟ Loadout بس نلحق نجيب loadout. ننزل على وين الاخين دول ينزلون؟ ها لك راح اجيب mouse keyboard واربطهم على ال Xbox و monitor. خب اشتري لك PC واسكت لعش بقيت. انا اشتري PC ب 1200 خاب 600 انا مشتري. اوه شنو هنا؟ شو تسخن به هنا؟ لا اوف هنا اوف هنا، لا مو هنا مو هنا، ما ادري وين. وين لعد؟ على هاي scavenger. اوكي يقول لك في شيء يا احمد. هو هذا ال Xbox تخلي له mouse keyboard. اي طبعا 120 ليش لا؟ خرافي. خلينا 120 frame. ايه هو 120. لا ما تحس. لا 120 يابا ايش بيك؟ Warzone سوى 120. هذا واحد. انا هسه على الشاشة ما تقدر العب 120. اقدر. بس تبقى الهرتزيه مال الشاشة. تاكد مال الشاشة. لا monitor اكيد. هو monitor جزاك لك انا. اذا انتظر لا انتظر شو تجيب monitor؟ اجيب لي بابا اجيب لي ميز، اجيب لي ميز مال حاسبه يعني هذا الشيء العادي، واجيب لي monitor في 36 هذا 37 هذا صاك ال 244 هرتز، وال frame مالته يكون يعني 120. جيب هاي اكو اكثر سامسونج. والله يا عبوسي mouse keyboard توكل بالله حبيبي. حالك حال ابو ال PC بالضبط. بس مشكلتك وحده تبقى شنو هي فنك؟ field of view. نهاية field of view. ايه المفروض اجيب لنا سيارة خلنا نصعد. ما فيها درج. نزل واحد. على Warzone جديدة نزلوا لك field of view. ايه هرقليه هلي. team اثنين وقعوا. وينهم؟ طلعتوني. وين يضربون؟ اثنين وقعوا، اثنين هنا واحد واقع هنا، واحد بالشارع. لا اكو ضربي، مين رمي؟ واحد تفنش، واحد قام. لا انا قام. اللي يمي قام؟ هذا الله يلعبون ذولا. ماكو احد يمي، ماكو احد. حسين باجلان اروح وياهم؟ لا استغفر الله العلي العظيم. صوتي مو انا صوتي طلعت، صوتي طلعت. صوتي طلعت. انا الناس ميت. Team wipe، وعندي سلاح زرباني. ايش عجب؟ يعني ايش عجب جبته بالقناص؟ لا انا قتلته. نازل عليها هاي. اي عافية، امشي خلينا. اي انزل عليها، كتلتها كتلها يا رب استختك. يلا ما طول شراب صح. راح بعيد شو هذا؟ تعال نجيب السيارة هاي. خذها خذها اي. والله دكتني. تعال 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 تعال. ضربني. وينه؟ وينه بس قلت؟ ما ادري، وراي ما اعرف وينه. جاني. لست هلس. وينه؟ لست ورا الحي. واحد وقع. لا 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 finish finish. وين لا وين لا؟ روح ساعده روح ساعده، هذا هو طايح، هذا هو. روح ساعده. بعد مو team wipe، مو team wipe، خراب بس مو team wipe. بدا ادري. خلي هو يجي يعالجني مو انت. سامر تعال عالجني يا معود. سويمر عوفه هو، خلي هذا الصندوق هنا يكتلهم، خلي هو يكتلهم. هاك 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 هاك، اخذ يلا اخذ. خذ طلقات من دول الميتين اسلحة. وهذا ب 25 طلقه ما شلون قتلته ذي. هذا واحد هذا واحد هذا واحد. هذا وين؟ طاق سرعة طاق سرعة. والله قطعني الا شوي. يلا امشي. عيب عليك. امشي روح على الصندوق بدنا نجيب ال loadout. غير مخابير هنا ترى بيت ها. لك ها زينة حتى نسجل بقية. واحد وين؟ لا صار فوق. يلا مشكلة حتى نجيب ال loadout، هو بصف الشراء. شو عفناها ال Avenger، هاي شو اسمها؟ Scavenger؟ صندوق جوا فتحناها. هذا هم فوق. ها نقدر نعبر منها؟ اي سيارة يرى لك، هاي السيارة هيات. صعدت له وراح. يلا افتحها. تعال امشي ال loadout يلا. والله قناص. حتى حط دروعها، من منقص دروعها؟ انا جاي اخذ بس. تعال اعطيني فلوسك يا واحد يلا. نجيبها عندي 8. وينك؟ هات ورا الحشيش يجيني sniper شيء. صار pocket loose ليش؟ شوي راح. تعال من عنده فلوس اشتري UAV. ايه طق ال UAV؟ طقه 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 راح يطلع بصفنا فوقاني. شاخذ DMR؟ كيفك تاخذ اخذ. لا لا الاول هذا الكيك 6 من شو اسمه. بس احنا ايش عندنا شوف؟ احنا وين؟ Team هنا تروحوا لين ميلكينج؟ وقف. Team كامل هناك لاها بالسجن. المركز مال الشرطة من شو اسمه؟ ايه هنا ايه ميلكينج. كيفكم؟ كيفكم امشوا. عندكم قناصه يعني حتى نروح لهم؟ ليش ال UAV؟ 4 UAV ايه ايه دبل 200 حتى نروح نوصل نشغلها. نعم. يلا بعد هناك فلوس من نام اخذوه الكينج مو قلت لك؟ بس ليش هم 4 يلعبون على الكينج؟ فلوس يقول لك احنا مسيطرين خليجونا. تعال تعال من هم جاي يتقدمون علينا. ايه دعفته هسه شغل UAV من نص. هذا السيارات خلينا نكبر لهم عليه اذا ما دخلوا لهاي البناية اللي احنا بيها. هم بيها هم بيها. واحد مات. دير بالك. بس بدي احط دروعي انهلست. لا تستعجل خلاص فوق فوق بدري. جبال. تعال نفوت لهم منها خلفي. واحد ثاني هلستي. الله عليك احمد. واحد استرني. Target neutralized. Well done. وين الاخ؟ واحد نزل. يا تعال فوق درج. فوق فوق، دير بالك لا تكون. وينه وينه؟ لا بالظلمه، لا بالظلمه، لا ما شفته بالظلمه. قتلته؟ Survive and you can redeploy. هرقل هرقل، تعال عوفه. ايه قاعده امشي. مات له؟ لا. ايه قتلته بس ما مو شفته تيمون. بالظلمه، عبالي لاف خرب شرابك. روح هرقل، اعطيني cover، خليه احبي شو اسمه. انا ما جاي اعبي. Sort them out or catch واو خرب. شنو صار؟ worse beware. دير بالكم دير بالكم، عندكم فلوس وتقدرون تجيبون. واحد فوق السطح ترى. Your team can still buy your release. ايه. ادري انا شفته ركض، هسه لو اشوف لي مهلوس عادي مهلوس هذا الفوق. لو اشوف لي مهلوس. عادي بالفيديو شفته ركض. حشر. لا لا لا. عيب ذاك السلك. حلوه ربك. تعال تعال تعال. لك حيموت. Fine, I got you. قاعد تشتري اثنين يا معود. يلا team wipe team wipe team wipe، اشتروني حتى. ما شفته جاي اصعد، انا ما شفته. حتى غراضي يمكم شرفكم، شوف صفكم الشراء هياتي. طيني فلوس، طيني فلوس، طيني فلوس. ركب فوق، بدي اعبي واقف. اي ركزوا ركزوا، ماكو مشكله، ركزوا ركزوا. هذا ايش حاط تنين صغير بس. طبعا. صعد كفرنا من فوق. طبعا طبعا، بس يقمز. قواني بشرفك إيه. احمد راح اخذ هاي القونيه. إيه. اريد خذها خذها اذا ما أنا خذها، تعال. خذها عمي، هناك قونيه جوا. تعال ما بس قدرت واحد. هنا ترى. اكو قونيتين جو، بس استعجل. إيه. استعجل انزل، لا يرحم. جاتك جاتك، بس يبغاك cover. واقف يم هنا. باب جوا. هيات الغراضي خل اخذ هنا، واكو قونيه هناك تلت واحد ثاني. هاي قونيه وهاي بطاقه، شنو ناخذها شنو؟ هاي اخذتوني. Gas is closing in. وين اسلحتي؟ هذا واحد. هذا قناع. Does anyone need this? وين ال MP 5 مالتي؟ دور، ما ادري، انا ما اخذت شيء. لا شو لا اسوي؟ داك ما تشتغل لي. اي هاي. Okay, we're inside. Scan for movement. صغيرة الريس دروع. هاي هاي اكو mask هنا، من يريده؟ ما عندي، هذا زايد هذا. عندي انا عندي. وين وين؟ هاي انا ما عندي. على الدرج على الدرج. خدت خدت خدت، بس شنو؟ شنو لو نروح ناخذ ال ghost؟ وين ال ghost؟ يلا مشونا. واقف عندنا فلوس ترى اشترينا UAV، يلا امشي. ماكو، ما تكفي، انت السوق بالباب. لا راح ي loot انا. والله والله البث موجود، شوفه هسه. ادري ادري. شفته راح ركض صار وراي، صعدت لقيت واحد قاتل بالظلمه، شنو اثنين؟ زين انت ايش عجب ما لعبها مال الفيديو معلي الاناره شوي؟ ما مو على الاناره، مو على الاناره. شفته لاف، مأمن انه ماكو احد بالظلمه، شفته ركض. مأمن ماكو احد بالظلمه، شوي القي بظهري، دير بالكم، sniper رقعته شنو؟ ghost ghost ghost. انا بدي العب هذا الايو ماكس ما شو اسمه. اقول لك خلينا هنا بعدين نتحرك نطلع لل zone، لانه الظاهر يعني قتلناهم كلهم. اشو اقول لك هذا راح يجي. وهذا شنو؟ صاعد فوق؟ اقول لكم شغلونا شغلونا هاي، شغلونا هاي. هاي وين هي؟ شنو هي؟ جوا. بس انا حشوف فوق. UAV انضربنا، دير بالكم. عم نديركم يمي. انا فوقك. بعيدة؟ 200 متر. هاي شهيرة. بس لازم نروح شنو لها. اي امشي امشي. خليه يروح خليه يروح. هذا راح امشي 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 لان هي ال zone راح هناك. يم امشي امشي. ال team، راح يم شنو ال team. شنو؟ امشي امشي امشي. دير بالكم هاي سنايبرية. ترى انا ما عندي sniper انا. مو عندي sniper، انا هم ما عندي. عندي صندوق مال دروع اذا عاوزين. لا لا تمام. ها اجى السيارة يمين. هاي سيارة سيارة. دير بالك. بيها king بيها king بيها king، راح يجعصنا، دير بالك. حلوة. نزل؟ تعطلت السيارة تعطلت السيارة. مات قتلته. كفو. مشت ايدك بطل. يلا امشي. طبعا ضربته بالقناص والسيارة. انا وقفت السيارة عطلتها. تخوف هنا البيوت. طلع واحد من الجامع. ها. رمي فوق انا، رمي فوق انا. اي رمي مدري ركض. ما سمعت رمي انا. طقطق انا سويت بس شي طقطق. اي. تعال خلينا نسويها بسرعة. الله. طب سد الباب. فضحنا فضيحة. ساعدنا جوست يلا مشكل. Contract complete. Recon intel secured. وين هال zone؟ حج ال zone. احنا بيه. يمكن بالنص. تعال نروح على هاي البيوت. Gas is closing. Get to the new safe zone. هناك نشوف لنا مكان. حنصير ما نريد نعبر قدام الهوس. مو هذا بعده target، وين ما نروح يلقفوني. يا target من هو؟ ها يعني انا target. انت رب الحظ نسيت. والله ولا شفت. اذا ظل هنا ظل هنا، قلت لك احمد خلينا نظل هنا. اوه ظل انا ما ادري انت. ما بقى شيء، ما بقى شيء، 34 ثانية. هذا واحد. وينه؟ وقع down، وقع down. الله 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 الله. جوك عالجني. وقعت. الله الله، شو تصير شو تصير؟ لا هاي وش تصير؟ لا خرب. هاي مسدسين كارثة إنسانية، ما تلحق تضربي. مو على هاي، يعني انتهيت لما شال ايده من هذا اللي قاعد مدري منو. هلست. يلا مشكلة يلا. يا أخي. راح ال game. لا على ابليسه. سامر بشاربك احنا. اهو. عشان شافوني. اجاك. ما مات. ماشي. حلوة. كفو. انا مسدسين يا اخي، هاي مسدسين لازم يكون لها حل. باع اوقف، لا تنزل، اوقف اوقف. قطع نشوف لك scavenger ماكو؟ راسا تجيبنا. ولا scavenger؟ ايش ماكو؟ شو ولا دريت الله. تريد تاخذ king بس تلاص. ماكو لا طيارة لا شيء حتى ياخذ king، بس هاي السيارة. زين هاي السيارة وال king. لازم تروح تاخذ king. لا لا عفوا، بس على اليمه، بس على اليمه، بس على اليمه. لا منو وقع يمي؟ حرامات ما وقع والله، سويت اشارة بس حطيت الابره. جوا قناص، جوا قناص. اخذه واشرد. Your teammate has been designated as a high value target. ولك اياه، تعال منتك، تعال منتك. ايه هي اجاك منه يسارك. حلوة، توبه العافية. قناص قناص، روح روح روح، قناص بظهرك. ايش صرت فضيحة انت؟ ايش يريد ابوي؟ اولي جاي يركض، جاي يركض، روح روح بسرعة بسرعة. ارسل ابو فلي. باي. اصعد. شنو هالجسد؟ ولك السيارة علي منتك، افلت افلت. سيارتي. اي والله بالشراء. سيارتي. شو وين تصعد؟ امشي. تعال يا باو. وين؟ حشر. زين. اي لا امشي امشي. شوف لك شارع مثل وادي وفت عليه. راح يلقطك. لا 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 ترى ماكو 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 القناص بالقصة تجيك. اصبر اصبر. يا سيارة جواي. وين جاي؟ تصير مطاردات hot pursuit. صاعد لك هذا. ذب روحك حبيبي، وراك صاعد. شيل كل سيارات. الله يرحمك حبيبي. كنت خوش انسان طيب والله. لا عيب عليك، عيب عليك تدبغنا بهالسوالف. هذا وراي. والله بس تحشر يصيدك. بس تحشر انتهيت. طلع على محمد قاسمي. بعد دقيقة 10 ثواني. دقيقة 10 ثواني ما طول ما اعتقد. ما هو جاك افتر وطب. كل السيارات عليك. بس مو عليهم، كل السيارات. شنو مقوي السيارة؟ صار رادي، صار رادي، تي دعوتك. صار رادي. افلت. ادري بس هو بالنعيم خرب ديك. شنو شكع شنو؟ صفك هذا. قاتل ابوهم لا قدامي. واحد يلحق الا اخذوني. باش كنت قتلني واحد قدامي. ادري هذا خالد هنا. ادري رحمة والديك. لحقت وراي كلها سيارات. بقى بس قشر.